السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. الدرس ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون عنوانه لا كونجونكسيون دو كورديناسيون. لا كونجونكسيون دو كورديناسيون، نبداو على بركة الله. شنو هي هاد لا كونجونكسيون دو كورديناسيون؟ هاد الدرس هذا تيدوزو صحاب السادس ابتدائي وتيكون عند صحاب الثالثة إعدادي. نبداو على بركة الله. Le coordonnant ou la conjonction de coordination est un mot invariable qui sert à relier deux éléments. شنو هاد لا كونجونكسيون دو كورديناسيون ولا لو كوردونون؟ شنو هو؟ هو واحد الكلمات تيربطوا لي جوج ديال الحوايج، دورهم تيربطوا لي جوج ديال الحوايج، سوا جوج ديال الكلمات مع بعضياتهم ولا جوج ديال الاقتراحات مع بعضياتهم. فهمتوني ولا فهمتوش؟ يعني الدور ديالهم هو روابط، تقدروا نقولوا لهم روابط منطقيه، لي كونيكتور لوجيك. نقدروا نعتبرهم هادو سو سون دي كونيكتور لوجيك. Les conjonctions de coordination le plus utilisées sont، هنا لي كونجونكسيون دو كورديناسيون راه كاينين بزاف، غير لو بلي اوتيليزي الاكثر استعمالا هما مي او اي دونك اور ني كار. تنقراوهم مي او وي دونك اور ني كار، مي او وي دونك باش ما تنساوهمش، مي او وي دونك اور ني كار، حفظهم هكا، مي او وي دونك اور ني كار. هادو هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. خصنا دابا نفهمو كل وحده شنو تتعني، شنو هي مي فوقاش نديروها، او فوقاش نديروها، اي فوقاش نديروها، دونك اور ني كار فوقاش نديرو كل وحده. غادي نبداو على بركة الله. La conjonction mais, la conjonction mais permet une opposition entre deux éléments. هاد مي هادي تنستعملوها فاش يكون عندي جوج ديال الاقتراحات متعارضين. تنقول لك بغيت نخرج مي ولكن الشتا حبساتني، غنخدمو مي. فهمتوا؟ تنبغي هادي باش تكون عندي جوج ديال الاقتراحات متعارضين. مثلا الجمله اللي خديت لكم ليكزامبل، جو فودري مي il ne veut pas. Je voudrais mais elle ne veut pas. انا بغيت ولكن هي ما بغاتش. فهمتوا؟ ولكن هي ما بغاتش. après عندنا la conjonction ou. هذا permet de faire un choix entre deux propositions. هاد او تنستعملوها باش نديرو لو شوا، باش نديرو الاختيار، باش نختاروا. تيقول لك واش بغيتي اتاي ولا القهوه. مثلا tu veux un gâteau ou un bonbon، بغيتي حلوه ولا بغيتي فانيد. فهمتوا ولا فهمتوش؟ او تنستعملوها باش نديرو لو شوا، pour exprimer le choix. Après عندنا la conjonction i. هذه غولية دو نون ولا دو فراز ولا دو فيرب ولا دو زادجيكتيف ولا على حسب ولا دو بروبوزيسيون. فوالا. اي شنو هي اي؟ هي الدور ديالها هي تتربط لي، هي باللغه العربيه تنقول لك جو فو ان غاتو اي ان بونبون، جو فو ان غاتو اي ان بونبون. بغيت حلوى، بغيت غاتو اللي هي كعكه، وبغيت فانيد اللي هي الفانيد باللغه بالدارجه. بغيت حلوى وبغيت فانيده. فهمتوني ولا فهمتوش؟ ابخي غادي ندوزو لا كونجونكسيون دونك. دونك شنو هي دونك؟ دونك بيرمي d'aindiquer une conséquence. دونك تنخدموها باش نبغيو نعبروا على النتيجه، نتيجه شي حاجه. فهمتي ولا فهمتوش؟ مثلا لا فراس اللي اختاريت لكم، tu ne peux avoir les deux donc tu dois choisir. ما تقدرش تحصل عليهم بجوج، ما تقدرش تحصل على جوج الحوايج، اذا اختار. واش فهمتوا؟ دونك tu dois choisir، اذا يجب عليك ان تختار. فهمتوا ولا فهمتوش؟ دونك pour exprimer une conséquence، عقلوا ليها باش نعبروا على النتيجه. ابخي عندنا لا كونجونكسيون اور. هاد اور هي اللي تيتلفوا فيها بزاف، حيت فيها الفلو. Il indique généralement une idée d'opposition. Il ressemble donc à la conjonction mais. هاد اور قريبه لمي، حتى هي عندها دور باش نديرو لوبوزيسيون، تعارض بين بين فكره وفكره. مثلا تنقول لك جو فودري بيان لي دو اور اي نو فو با. بغيت هاد جوج ديال الحوايج ولكن هي ما بغاتش. واش فهمتوا؟ مثلا جو فودري بيان لي دو اور اي نو فو با. مزيان بغيت هاد جوج الحوايج ولكن هي ما بغاتش. نقدروا هنا في بلاصه اور نقدروا نديرو مي، نقولوا جو فودري بيان لي دو مي اي نو فو با. اذا هنا اور ومي تقريبا بحال عندهم نفس المعنى. ابخي عندنا لا كونجونكسيون ني. ني بيرميت ديكسكلور. شنو هي هاد ني؟ هي بحال النيغاسيون، باش ننفي ولا باش نهمل شي حاجه. تنقول لك تو نوغا ني لا ني لوتر، ما غادي تاخذ لا هادي لا هادي. فهمتوا ولا فهمتوش؟ ما غادي نعطيك لا هادي لا هادي. ابخي عندنا لا كونجونكسيون كار. كار بيرمي d'aindiquer une cause. كار تنستعملوها باش نعبروا على واحد السبب. تنقول لك جو نو t'en donnerai aucun.
car tu n'as pas voulu choisir entre les deux. Car pour exprimer la cause. car pour exprimer la cause. فوالا هادو هما كان عندنا اول وحده عندنا شنو هي اللي شفنا مي pour exprimer l'opposition تنعارضوا في فقره وفقره. عندنا او pour exprimer le choix. après عندنا et pour exprimer l'addition الاضافه. après عندنا donc pour exprimer la conséquence. Or, pour exprimer l'opposition, il ressemble à la conjonction mais. Après, ni pour pour exclure ou là pour négation. Après, car pour exprimer la cause. On un exercice. Complétez les phrases suivantes par mais, ou, car, donc, né. غتعبروا تكملوا هاد الجمل مي ولا او ولا اي ولا كار ولا دونك ولا ني. مثلا تقول لك je ne vais pas à l'école. شي حاجه je suis malade. N'oubliez pas ta valise, ton sac à dos. Qu'est-ce que tu veux manger? Du poisson, de la viande. Ahmed Sfraoui a dit je n'étais شي حاجه heureux شي حاجه malheureux. J'étais un enfant seul. Je travaille bien شي حاجه j'aurai de bonnes notes. J'ai bien travaillé شي حاجة je n'ai pas réussi. غادي نعطيكم quelques secondes غادي توقفوا نتوما لا فيديو باش ديروا لا كوريكسيون باش ديروا هاد ليكزارسيس ابري غادي نديروا لا كوريكسيون انصومبل ان شاء الله. فوالا نديروا ان شاء الله لا كوريكسيون. فوالا في لا بروميير فراز شنو je ne vais pas à l'école car je suis malade. ما غاديش نقدر نمشي للمدرسة ما غاديش نمشي للمدرسة حيت مريض. N'oubliez pas ta valise ما تنساش حقيبتك et ton sac à dos وصاك الحقيبة ديال الظهر. Qu'est-ce que tu veux manger شنو بغيتي تاكل du poisson ou de la viande واش الحوت ولا اللحم. أحمد الصفراوي a dit je n'étais ni heureux ni malheureux ما فرحان ما حزين. j'étais un enfant seul حيت أنا طفل وحداني. هنا je travaille bien donc j'aurai du bon note غادي خدمت مزيان الوغ دونك اذا غادي نجيب النقط مزيانه. هنا جي بيان ترافايي خدمت مزيان مي جو ني با ريوسي ولكن ما نجحتش. فهمتوا ولا فهمتوش؟ نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا. حاولت نبسطوا لكم الماكسيموم بوسيبل هكا باش تكونوا كابابل انكم تبداو تستعملوه سواء في او نيفو ديال لا ريداكسيون ديالكم سواء او نيفو اوسي ديال لا كومونيكاسيون ودوزو به لي زيكزام اللي تكون عندكم ان شاء الله. كان معكم ايمن زنيتي، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.